الخوت، ها واحد السلام عليكم. الماتش ديال المغرب مع الامارات بحرا سالا، اللعابه باقي في ال terrain. جيت نقول لكم مبروك علينا التاهل النهائي. دابا غادي نتسناو باش نشوفوا واش غادي نلعبوا مع السعودية ولا الاردن. ان شاء الله يكون خير، خطوة وحده اللي مازالينا ونجيبوا داك الكاس معنا للبلاد. سكتيوي فاش دار ال changement دخل حمد الله، غير شفت حمد الله وانا شفت في راسي نقول الله يا ربي الله علاش. ساعة كنعتذروا كنسحب كلامي. deuxième but هو اللي دار assist، troisième but حمد الله اللي ماركاه. يعني كنعتذر كيما ها bonjour ديالك. المهم فرحونا، والله الا فرحونا، الاداء كان زوين سوا دفاعيا سوا هجوميا، ما شاء الله عليهم، فرحنا ليهم. دابا بقات لينا واحد الخطيوه خطيوه خطيوه اللي بقات، وان شاء الله غادي نجيبو معنا داك الكاس، قادين اننا نربحوا الماتش الجاي ان شاء الله. قلوبنا كلهم معاهم، يا ربي توفقهم وتهلاو.